حيت ما عطيتيش لراسك القيمه. وكيفاش غتعطي القيمة لراسك وغتبغي راسك؟ à travers les journées ديالك، كيفاش تدوزيهم. ما عرفتش، انا المشكل دابا ضرني خاطري بزاف، مريضه وما انت المؤنسه، انت مجموعة من الامور. ما تبقايش تدلي ليه راسك، غتزوجي به رغما عن انفه الكبير. ولا ما كتبهاش ليك سيدي ربي ما غتزوجيش به رغما عن انفك انت الكبير. راه انا ما مشيتش قلبت عليك، راه انت اللي جيتي قلبتي عليا. donc ما عنديش علاش نجي نبدا نقول لك تجرحني ما تجرحنيش، الثقة فيا الله، عندك تضحك عليا، عندك تفلى عليا، عندك دير ليا. الطريقة الوحيدة اللي غتربيه وغتقدر تردو حتى لعندك، تكيسوا البنات على الولاد وتكيسوا الولاد على البنات. الحب شي حاجة اللي زوينه، شي حاجة اللي تتفرحنا، شي حاجة اللي تخلينا طول النهار ضاحكين، شي حاجة تتخلينا نعسو مرتاحين. غنجمع شاكوكتي وغادي نرجع لكم حيت ما يمكنش نكمل الفيديو هكا، ما غنكملوش لكم اصلا. عدنا والعود احمد. شنو كنا تنقول؟ ايا قلت لكم واش بخير، لاباس عليكم، كلشي هو هذاك، اموركم مزيانه؟ خليو لي في ال commentaire كي دايرين، لاباس عليكم، كي دازت عندكم عاشوره، واش كلشي هو هذاك. اليوم ولا في هذا الفيديو غنهضروا على كيفاش نتخطى علاقة سامه. هذا الموضوع بزاف ديال البنات فاش تيجيو يهضروا معايا في انستغرام تبدا تقول لي انا تعرفت عليه شويه، كنا مزيان بخير، كان تيهتم بيا، كان تيهضر معايا، كان تيدير ليا، كان تيفعل ليا، شوية غبر، ما بقاش تيبغي يجاوب، ما بقاش تيبغي يصيفط les messages، ما بقاش تيبغي يهضر. لا هضر كاع تيهضر الوقت اللي قالها ليه راسو، ما تنسولش فيه، ما تيسولش فيا، حتى تيدوز واحد الوقيته وتيجي وتنضربو وتيعاود الى ما غير ذلك. نتوما عارفين هادشي. alors اشنو هو الحل ديال هادشي؟ الحل ديال هادشي هو انني نمشي في حالي، حيت هذه علاقة اللي toxique وخصني نخرج راسي منها قبل ما نزيد نتضرر اكثر ما انا دابا مضروره. المهم هذا هو ال sujet ديال هذا الفيديو هذا، يلا بينا. alors هاد ال sujet اخر بنت هضرات معايا فيه، بناء على ال message ديالها غنبقى نجاوب في الفيديو كامل، وانتي لا عندك نفس المشكل alors تنتي هذا الفيديو ليك. donc البنت قالت لي تعرفنا واحد المده، كنا مزيانين، كنا بخير، كان تيهتم بيا، كان تيصيفط لي les messages، كان تيهضر معايا، ما تيخلي ما تيدير عليا. شوية ولا تيغبر تيغبر، تيمشي تيجي، منين تيجي تنبدا تنقول ليه انايا فين كنتي غابر؟ الا لا الا لا، ما نبداش نغوت ويسمعوني الجيران. منين بيتي تقولي ليه علاش فين كنتي غابر، ديك الساعة ما تسنيش تيصيفط لك، صيفطي ليه نتيا ديك الساعة قبل منه وقولي ليه فين كنتي غابر، علاش تسنيتيه حتى جا وصيفط لك عاد قلتي ليه نتيا فين هو غابر؟ هذه اول حاجه. ثاني حاجه، قالت لك بدا تيقول لي تيغبر عليا يومين 3 ايام وتيجي وتيقول لي انا راه كنت مستريسي ولا كنت داير هنايا ولا عندي هاد الغرض ولا كذا ولا هادي. استغفر الله، هادشي اللي تتقولي راه صعيب شوية على الصحه. هانتي قلتي المرة الاولى غبر بيومين ب3 ايام، جا وهضر معاك وهضرتي عادي. قلتي المرة الثانية غبر باليومين ب3 ايام، قلنا ماشي مشكل، مزعوطه. وغبر المرة الثالثة باليومين ب3 ايام وقلنا ماشي مشكل، تزعطي فيه. والمرة الرابعة راه ما يمكنش نقولوا لك ماشي مشكل وتبقاي فينا، حيت راك تتخربقي. واه هو فين هو غادي؟ فين غادي؟ اللي ما كنتيش disponible pour moi انا ما غنكونش disponible pour toi. راه قلتها وتنعاود نقولها، راه واحد عطاني تومة غنرد ليه تومه، عطاني دنجاله غنرد ليه دنجاله، ماشي هو تيعطيني دنجاله وانا تنعطيه في بلاصة الفرومبواز. هادشي غير مفيد ليا انا، هادشي تيستافد منه غير الطرف الاخر. وقالت لي منين نرجع لقيت ليه العذر. واخا واخا، ولقيتي ليه العذر والعذر ما لقيتيهش لراسك. فاش تطيحوا في هاد la merde هادي، في بلاصة ما تفكروا لراسكم تتجلسوا تتفكروا للطرف الاخر وتتحطوا ليه اعذار وتتحطوا ليه تتعذروه. علاش غادي تعذريه؟ وما كاينش علاش تفكري لشي حد، الطرف الاخر عنده راسو وعنده دماغو يقدر يفكر لراسو. so اول حاجة خصك تبداي بها هي تفكري لراسك، عاد باش تلتمسي العذر لشي حد اخر. واحد ال point اخرى قالتها ليا، قالت لك جلست معاه واحد المرات تسولو واش عمرك عرفتي شي وحده في هاد المدينه، واش كنتي مع شي وحده قبل في هاد المدينه؟ قال ليها لا، ما عمرني عرفت شي وحده. والبنات حيت هو ماشي ولد هذيك المدينة اللي ساكنة فيها، هي غير خدام تم. قال ليها لا، انا ما عمرني عرفت شي وحده في هاد المدينة ولا كنت معاها، واصلا العقلية ديال بنات هاد المدينة ما تتعجبنيش وكذا. واسمعينا اختاه. غنقول لك واحد الحاجة وسامحيني خارجه على هذا الموضوع. نهار شي راجل كيما بغى يكون نوعو يجي بدا تيشنضل لك في شي مرا بحالك بحالها ويبدا تيعاير لك فيها وانتي تبداي تتصفقي ليه ويعجبك الحال، كوني متاكدة انك انت نهار يطرى لك المشكل غادي يتكل لك لحمك بنفس الطريقة، غتجبد سميتك بنفس الطريقة وغيتهضر عليك بنفس الطريقة. كوني متحيزه واحد شوية، ما عمرك تسمحي تسمعي الهضرة على وحده بحالك بحالها بالخايب. انا مثلا نقول لك شديه قرجطيه، هي ديك التجربة ديالو شيطان راسو ما عندوش علاش يعاودها لك نتيا وتجلسي تضحكي عليها، وما عمرك تقلبي عليها تسمعيها حيت هذاك ال passé ديالو. ما عمرني تنسول هذا السؤال ديال واش كنتي مع شي وحده قبل مني، كيفاش كنتي معاها، علاش، كيفاش، علاش تفرقتوا، ماشي سوقك انت في هذاك السوق كاملو. قالت لك لاله من بعد هاد الشيء طرات ليه شي accident، شهر هو في الفراش، وقفات معاه، بقات معاه ما فارقاتوش باش ما يحسش براسو بوحديتو كذا. مزيان مزيان، الله يقبل ليك الله يقبل ليك. غير هو هاد الشيء ما تكونيش تديري وتتسناي المقابل، حيت منين تنبغيو نساعدو شي حد لوجه الله راه شيء، ومنين تنبغي نساعدو شي حد باش يتزعط فينا وباش يبغينا راه شيء اخر. غنطلق لكم ال audio تسمعوا معايا حيت انا تنسمع وتنجاوب من ال audio. مؤخرا دابا واحد السيمانة كنت خارجه، واحد الخرجه ما عليا ما بيا، خرجت بحال هكا بحال البنات. المهم البنات حتى تهضر بشوية ما بغيتش باش ما يجيش الفيديو طويل. المهم انا غنسمع وغادي نجاوب. قالت لك كانوا خارجين واحد الخرجه وهي والبنات وصافي، منين سالوا داكشي غادي تيتمشاو وتيهضروا هضره عادية حدا صاحبتها وتتهضر مع صاحبتها. المهم في سياق الحديث ديال هي وديك البنت صاحبتها اللي حداها، قالت لك بداو تيهضروا على الماطر مات الماطر، قالت لها هي بغات موتور كبير، الاخرى قالت لها هي الماطر زوينين، وهي تنوض البنت اللي عندها دابا المشكل قالت انا راه واحد الدري دخل واحد الموتور مع، قالت لك المدينة اللي هما فيها صغيرة alors كلشي تيعرف بعضياتو فيها. داك الدري كان هو الدري اللي هي اصلا معاه، ولكن ما قالتش لها راه هي معاه، قالت لها راه عنده واحد الموتور حيت هو كان مدخل شي موتور قالت لك كبير لهذيك المدينة. ناضت الاخرى اللي حداها قالت لها راه تنعرفو فلان، راه كنت معاه عامين هادي، واللي كان بيناتنا واللي كان بيناتنا، وراه هو كان تيضحك على الدريات، هو راه خاطب في المدينة اللي هو فيها. ناري انا سمعت ال audio مع نسيت دابا تصدمت. كنت في المدينة اللي فيها وهنا راه غير كيجي وكيبقى تعرف على الدري. بلاتي غنحبسها دابا، انت غتقولي لنا بانك تصدمتي، حيت normalement ما خاصكش تصدمي، حيت فاش غتسوليني نقدر نقول لك الحقيقة ونقدر نقول لك الكذوب، وانت ما عندكش جهاز كشف الكذب. هادي numéro 1. numéro 2 نقدر حتى انا نكون كذبت عليك فادي، ولكن ما تونجاجيت معاك في والو، وممكن يضرك خاطرك. متفقه معاك، علاش غيضرك؟ حيت انت اللي مشيتي درتي infirmière متطوعه جالسة مقابله شهر، حتى شي حد ما قالها لك، حتى حد ما ضربك على يديك. واش تفاهمنا ولا ما تفاهمناش؟ يعني ما يمكنش لينا نمشيو حتى نقولوا ليه هادشي علاش، حيت كل واحد فينا حر، كل واحد فينا يقدر يعاود داكشي اللي بغا ويقدر ما يعاودش داكشي اللي ما بغاش، و normal يبقى فيك الحال normal. هاويلي مشات قالت ليك من بعد هادشي مشات ما قدرتش تصبر وصيفطات ليه قالت ليه بقى فيا الحال وواش تضحك عليا، واش انت هبيله شوية؟ كيفاش بقى فيا الحال وتضحك عليا وانت راه ضحك على راسك اصلا؟ راه لا كان شي واحد ضحك عليك انت في حياتك راه هو راسك. وهادشي اللي تتعاودي ليا اصلا باين بانك انت وحده صغيرة، هادشي راه صغير. قالت لي صاحبتي، قلت صاحبتي موطور، مشيت عنده قلت ليه، قال لي ركبتي فوق موطور نزلتي من الموطور. الله يهديكم البنات، الله يهديكم. وهذا السؤال الله يرحم الوالدين البنات، ما عمركم تسولوا شي حد واش عمرك غتخليني، واش تضحك عليا، واش اللي تيضحك عليك غيقولها ليك، واش اللي تيتفلى عليك غادي يقول لك ايه انا تنتفلى عليك، انا تنضحك عليك. واش نتوما شوية فن؟ bien sûr عمرك ما غتخليني، حيت انا داكشي تنعطيك عمرك ما غتلقاه في شي بلاصة اخرى، وإلا لقيتيه في بلاصة اخرى سير الله يعاونك. ما عمرني تنسول شي حد واش ما عمرك غتخليني، واش ما عمرك غتبغيني. هاد الاسئلة راه تخربيق. ضحك عليا وهادشي اللي بيناتنا راه زعما ما ناويش معايا نيتك مزيانه وداكشي. قلت لي من الاحسن كل واحد يشد طريقو، وقلت لي غير الثقة فيا وجه الله، حيت انا ما نقدش غنتاثر بزاف الا جيت حتى الاخر كيفاش. غتاثري بزاف؟ كيفاش غتاثري؟ راه انت اول حاجة خصها تاثر فيك هي هاد الهضرة اللي جالسة تتهضري دابا بهاد la façon، بهاد la manière اللي تتهضري بها. كيفاش غتاثر فيا انسان باقي انت وياه ما دايرين في الطاجين ما يتحرق؟ سامحيني، راه هي اللي خصها تاثر فيك وخصها تضرك. الانسان مازال ما بيناتكم والو، داير عليه هاد الحالة وغتاثر فيا وتضحك عليا وتتفعل ليا. واش انت مريضه؟ راه كاين فرق بين نجي نصارحك ونقول لك شنو كاين، وبين انني نجي نقول لك المخاوف وشنو هما النقط تاع الضعف منين تدخل ليا. وتيقول لك في الاخر تيحس براسو تيدفع عليا كبير. راه هو كان normal في الاول، راه انت اللي رديتيه حاس براسو من والو. انت اللي تتعاوني المرض باش يتشجع فيه. فين هي الثقة ديالك في راسك؟ فين هي الخدمه؟ فين هي القرايه؟ فين الوالدين؟ فين الاصدقاء؟ فين هو راسك؟ فين الباكور الهندي؟ راه والله الا تتخرجوا على راسكم بيديكم. ما تنعممش، ولكن تنهضر على الناس اللي تيديروا هاد الفعايل هادو. يقول لي ما سولني لا كيفاش علاش، قال لي بحال قال لي صافي غنهنيك مني، قال لي صافي غادي نهنيك مني بحال هكا وبلوكاني. شتي راه غيبلوكيك حيت ما عطيتيش لراسك القيمه. راه الا ما عطيتيش لراسك القيمة راه ما غنعطيوهاش ليك. راه الا ما عطيتيش لراسك الحب راه ما كتعطيناش الحب، راه تعطينا شي حاجة من غير الحب. خاصك تبغي راسك انت الاولى، وخاصك تعطي القيمة لراسك انت الاولى، وحنا منين غنشوفوك غنعطيوها ليك وغنبغيوك وغنحترموك وغنبقاو معاك. وكيفاش غتعطي القيمة لراسك وغتبغي راسك؟ à travers les journées ديالك، كيفاش تدوزيهم، والاهداف اللي عندك في الحياة ديالك، و bien évidemment كيفاش تخدمي على الحوايج اللي تيعجبوك والحوايج اللي ما تيعجبوكش في الراس ديالك طبعا، باش ما تبقايش ديري هاد الفضيح. حيت فاش غيبدا يقول لك راسك بحال هاد الهضرة غتقول ليه غتجمع راسك ولا غادي ندخل نخلي عشتك ونخرج. واش هو اللي نايض فيك ولا انت اللي نايضه فيه؟ داك الراس راه هو اللي نايض فيك. donc انت اللي تتكونترولي كلشي، هو وقلبك وعقلك وكلشي. علاش انا غنمشي نطيح براسي؟ يقولبني، واش غتضحك عليا، واش تتبغيني؟ الحياة هذه تنتعامل مع الناس بالطيب وبالحسنى وبالحاجه الزوينه، ولكن تنرد البال لراسي. ما عرفتش انا المشكلة دابا دارني خاطري بزاف، مريضه وما عرفتش واش انا درت المشكل، واش ال défaut مني انا. عرفتي انتي ال défaut منك ماشي حيت هو مشى، ال défaut منك حيت انتي حطيتي راسك في هاد les situations les banales. ال question اللي خصك تسولي راسك اليوم هو واش هاد ال situation اللي حطيتي فيها راسك واش تستاهليها؟ راه ما تستاهليهمش. راه اي مرة خلقها الله سبحانه وتعالى خلق فيها des trucs اللي تتعرف لهم هي بوحدها، وتيكونوا وحده مختلفة فيهم على الاخرى، وتستحق السعادة وتعيش الفرح وتعيش حياتها مزيانه. راه انت المراة، انت الزوجه، انت الاهل، انت المؤنسه، انت مجموعة من الامور. donc اللي ما قدرش وما احترمش هاد الشيء فيك ما تبقايش تدلي ليه راسك، الله يرضي عليك، خليه يمشي الله يعاونو. حيت نهار يكتب لك الله تزوجي بشي حد غتزوجي به رغما عن انفه الكبير، ولا ما كتبهاش لك سيدي ربي ما غتزوجيش به رغما عن انفك انت الكبير. donc نكونوا بعقلنا ونكونوا مع الله يكون معنا، وما نبقاوش نسبقوا الاحداث باش ما نطيحوش في هاد les situations. تنخدموا على الحياة ديالنا، فاش تنكونوا تنخدموا وتنقراو تنكونوا واعيين باشنو حنا تنقراو، وفاش تنمشيو نديروا الاهداف والمستقبل تنديروا مستقبل حنا باغيينو باش نكونوا فرحانين وواخدين منه السعادة، وتنحاولوا نستافدوا من العلاقات الاسرية والغير اسرية ديالنا باش ما نحطوش راسنا في واحد البلاصة اللي ماشي ديالنا، ما نخليوناش محصور في انه كاين باب واحد هو اللي تيدخل لينا منه السعادة، واذا سدوا علينا داك الباب نلوحوا راسنا من السطح، وكون غير كانت سعادة هذيك. ما عرفتش شنو ندير، صونيت لي بالمرة اخرى وما بغاش يهضر معايا، صافي غير عرفني انا ما بغاش يهضر معايا، عاود بلوكاني تا من ديك النمرة. هما والله ما عرفت غادي ندير، درجة كل الليلة كنبكي، ما خفت يكون défaut مني وما عرفتش كندير نصلح هادشي، وعرفت زربت وما عرفتش. نتمنى تنصحيني بشي حاجة حبيبه ديالي. نصيحة من وزارة الصحة، ما كاين لا زربتي لا ما زربتيش، خاصك تدخلي واحد المعلومة لراسك. اي بنت كاينه في la même situation سواء بنفس ال degré ولا لا، هاد الهضرة ليكم كاملين، سوا بغينا ولا ما بغيناش. راه انا طيحت راسي لواحد المستوى راه ما كاينش. راه انا ما مشيتش قلبت عليك، راه انت اللي جيتي قلبتي عليا. donc ما عنديش علاش نجي نبدا نقول لك تجرحني ما تجرحنيش، الثقة فيا الله، عندك تضحك عليا، عندك تفلى عليا، عندك دير ليا، حيت انت كون كنتي ما تتقاش الله انا ما غنكونش معاك اصلا. donc شوية ديال نعطيو القيمة لراسنا، الله يعطيكم الستر. alors منين بداو تنتحطوا في هاد المواقف هادو، منين الاخر اللي معانا سوا راجل سوا مراة بدا تيدير لينا هاد الفعايل هادو، الطريقة الوحيدة اللي غتربيه وغتقدر تردو حتى لعندك وتخلي لك القيمة ديالك هي انك ما تبقاش تقلب عليه وما تبقاش تقلب من موراه. نهار غادي يرجع عندك ديك الساعة انت بوحدك اللي غتقدر تقرر واش ترجعو لحياتك ولا ما ترجعوش. غير هو نصيحة من عندي انا، قبل ما ترجع شي حد لحياتك حاول تفهم منين يهضر معاك، اقتنعتي وفهمتي واخا حتى لا رجعتيه ديك الساعة غتحط النقاط على الحروف وغادي ترجع. ما اقتنعتيش وما فهمتيش وما بغيتيش تفهم وما تحطوش النقاط على الحروف، راه ما عندك فين ترجع. راه لا رجعتي غادي تعاود لك نفس الفيلم. انا ما عرفتش علاش غادي نبقاو جالسين شادين الحرب مع بعضياتنا. عجبتيني عجبتك مرحبا، ما عجبتينيش ما عجبتكش الله يعاونك. عجبتك وما عجبتينيش نجلسوا ونهضروا ونفهموا بعضياتنا، نعرفوا كل واحد اش بغا والله يستر لكل واحد. تكيسوا البنات على الولاد وتكيسوا الولاد على البنات، نتكيسوا على بعضياتنا عافاكم. حنا راه ما جيناش ندابزوا مع بعضياتنا ونشوفوا شكون اللي غيربح في الاخر، واش الراجل اللي غيحكم في المراة ولا المراة اللي غتحكم في الراجل. لا، حنا راه غير جينا باش نتعايشوا مع بعضياتنا وباش نتكاملوا. وانتيا بركة من هاد البساله اللي تديري فيها، حيت هادي غير بساله كول، هادي غير دراما وفيلم عايشه انت بوحديتك. سيري لا عندك شي قرايه سيري تقرايها، سيري لا عندك شي خدمة سيري تخدميها، ما كنتي تقراي تخدمي سيري ديري شي حرفه تعلميها، سيري ديري les cours du soir، سيري ديري شي فوطات بيعوهم، سيري ديري شي projet بيعي فيه وشري فيه. عمري الحياة ديالك، عمري الوقت ديالك، ما تخليش هادشي هذا ياثر عليك، ما تخليش هادشي يكون هو واحد النقطة سوداء في حياتك تتوقفي عندها، تتوصلي حتى لعندها وتتقولي صافي stop، انا ما نقدر باقي ندير حتى شي حاجة. لا، راه شوفي، راه الحاجة اللي مكتبها لك راه مكتبها لك، حاجة اللي ما مكتبهاش لك راه واخا طيري حتى السما وتنزلي للارض تخبطي راه ما غاديش تاخديها. خوي راسك، خوي راسك. شتي الحاجة فاش تبقاي دايرة مع راسك وتتبقاي مريضه وصيفط لي من هاد النمرة وبلوكاني وصيفط لي من هاد النمرة علاش؟ شكون هو؟ هو في ملك الله. شكون هو؟ جا مرحبا، ما جاش غادي يجي واحد اخر حسن منه، وهو غادي يمشي لعند وحده حتى هو اللي بحالو بحالها ولا حسن مني ولا شغلو هذاك ما تيبقاش يهمني، يمشي ما يمشيش انا ما على باليش. باقي انا كنت انا وياه حرم بيناتنا الرزق صافي، انا ما شغليش باقي فيه اشنو غادي يطرى ليه من بعد، وهو نفس الشيء ما شغلوش باقي فيا وما غاديش باقي يدخل لحياتي وما حتى شي حاجة. سالينا. علاش نبقى انا مرضى عقلي ولا وداكشي والعشق الممنوع والدموع ما عرفت اش؟ علاش البنات؟ علاش الدراما الخاويه؟ علاش انا نضيع صحتي ووقتي؟ صافي يومين تاع التقليقه على شي واحد ما نكثرهاش، ما نديرش اكثر من القياس، ما نجلسش انا يجيني الاكتئاب ويجيني على قولة الله اكبر، ما نجلسش انا نمرض واحد عايش حياته بالطول وبالعرض وانا نجلس موقفه حياتي على قبلو. علاش؟ ما يستاهلنيش صافي. حيت الحب ماشي هكا تيكون، الحب شي حاجة اللي زوينة، شي حاجة اللي تتفرحنا، شي حاجة اللي تتخلينا طول النهار ضاحكين، شي حاجة تتخلينا نعسو مرتاحين، شي حاجة اللي تتبقى تتلعب الفراشات تيلعبوا لينا في كروشنا. هذا هو الحب. الحب احترام، الحب اهتمام، الحب موده، الحب رحمه، الحب فيه بزاف تاع الحاجات زوينين. une fois تلقاي حاجة خايبة اللي تضرك نفسيا وتعرفها الانسان الاخر اللي معاك انها تضرك وتيبقى يديرها، alors هذاك الانسان ما تيهتمش بك وما باغيكش وما معمراش ليه عيني وما معمراش ليه راسو وما ما مسوقش لك من الاساس. واش نتيا الا بقى معاك غير تيشفق عليك؟ واش نتيا انسانه تبغي تكوني مثيرة للشفقه؟ الا كنتي بحال هكاك راه غتبقاي حياتك كلها بحال هكاك وما عمر شي حد غيبغيك وما عمرك غتلقاي الحب الحقيقي، ما غاديش تلقيه. المهم البنات غتشوفوني تعصبت واحد شوية، غنسالي الفيديو هنايا، ونتمنى ديري عقلك، واي وحده طايحة في هاد ال situation نفسها ديري عقلك، هادشي راه ما مسلككش. Je vous aime. خليو لي القليبات في les commentaires وتهلاو حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.